مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فإن أمارتي بالسوء ما اتعظت من جهلها بنذير الشيب والهرم، ولا أعدت من الفعل الجميل قرى ضيف ألم برأسي غير محتشم. لو كنت أعلم أني ما أوقره كتمت سرا بدالي منه بالكتم. من لي برد جماح من غوايتها كما يرد جماح الخيل باللجوم. فلا ترم بالمعاصي كسر شهوتها، إن الطعام يقوي شهوة النهيم. والنفس كالطفل إن تهمله شاب على حب الرضاع، وإن تفطمه يا فاطم. فاصرف هواها وحاذر أن توليه، إن الهوى ما تولى يصمي أو يصيم. وراعيها وهي في الأعمال سائمة، وإن هي استحلت المرعى فلا تسيمي. كم حسنت لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن السم في الدسم. واخشى الدسائس من جوع ومن شبع، فربما أخمصة شر من التخام. واستفرغ الدمع من عين قد امتلأت من المحارم، والزم حمية الندم. وخالف النفس والشيطان واعصيهما، وإنهما محضاك النصح فاتقهما. ولا تطع منهما خصما ولا حكما، فأنت تعرف كيد الخصم والحكم. أستغفر الله من قول بلا عمل، لقد نسبت به نسلا لذي عقوم. أمرتك الخير لكن ما أتمرت به، وما استقمت فما قولي لك استقيمي. ولا تزودت قبل الموت نافلة، ولم أصلي سوى فرض ولم أصومي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.